السلام عليكم. هذا حي النقل بباجة. فما وضعية خطيرة صارت نهارين. شوفوا، فما ال prolongement هذا، فما ثلاثة شجرات على التروتوار هنا موجودين، هم مازالوا لاباس عليهم. ولهنا فما شجرة تنحات، تقلعت بال trax نتاع البلدية. وفما شجرة أخرى من هنا كيف كيف تقلعت بال trax نتاع البلدية، ويقولوا لي ترخيص مصح فيه المندوب نتاع الفلاح بباجة. هنا نحب نتساءل، هل أنه الشجرتين هذوما مقلقين العباد؟ وشنو الشروط والمواصفات والاسباب اللي خلات المندوب نتاع الفلاح يصح القرار هذايا نتاع تقليع هالشجرتين هذوما؟ واذا كان مش نسكتوا على الشيء هذايا، شي يولي معناها كل حي الناس كل تولي تقلع الشجر، لا حسيب ولا رقيب. في بالكم مش وقع في بلديه في كرتاج كان اللي توصل اللي تقلعت، شنو اللي صار عليه؟ اللي قلعها في الحبس ونيابه خصوصية كاملة تحلت. هنا نحبوا تفسير من عند المسؤولين ومن عند السلطات، هل اللي قلع شجرة هذوما يقنعنا علاش قلعها.